عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، كيف أحوالكم؟ أتمنى أن تكونوا في أحسن أحوال إن شاء الله يا رب. اليوم سوف نتطرق إلى درس جميل جدا، لكن قبل ما نمر إلى درسنا اليوم أحبتي في الله، المرجو منكم الاشتراك في القناة والضغط على الجرس ليصلكم كل جديد، ولكم مني أجمل تحية على تحفيزكم وتشجيعكم لنا لنواصل المزيد إن شاء الله. والآن سوف نمر إلى درسنا اليوم، هو تصريف الأفعال. تصريف الأفعال. La conjugación de los verbos. La conjugación de los verbos. Los verbos regulares. Los verbos regulares. فيما يخص الأفعال القياسية. ملي كنقولوا los verbos regulares هما الأفعال القياسية، هما الأفعال اللي ما كتبدلش، ما كتخضعش، يعني القاعده ديالها كتبقى هي هذيك، ما كتبدلش. كاين لوس فيربوس ريغولاريس وكاين الريغولاريس. حنا اليوم غادي نشوفوا لوس فيربوس ريغولاريس. بالي موي بيان. حنايا كنعرفوا بان في اللغه الاسبانيه وفي الفرنسيه وفي الانجلي، اما في الاسبانيه كاين 3 جروبوس، 3 المجموعات. تبعوا معايا عافاكم. الافعال. Los verbos en español se dividen en 3 grupos. الأفعال في اللغة الأسبانية كيتنقسموا 3 المجموعات. Los verbos que terminan en AR كتسمى la primera conjugación، أول مجموعة. Por ejemplo, trabajar عاملة. Los verbos que terminan en ER يعني كتسمى la segunda conjugación، المجموعة الثانية. Ejemplo, comer أكل. أما los verbos que terminan en IR كتسمى la tercera conjugación، المجموعة الثالثة. Por ejemplo, verbo beber عاش. يعني عندنا 3 المجموعات. بالي موي بيان. كنهضروا في الأفعال القياسية اللي ما كتبدلش. ديك من بعد غادي نعرفوا الأفعال الغير المنتظمة. موي بيان. اما هنا عندنا بريسينتي فيربوس ريغولاريس. دابا كنهضروا في الزمن الحاضر، غادي نمشيو ايطاباس يعني بالمراحل باش تفهموا كلشي. بريسينتي فيربوس ريغولاريس يعني هنايا هاد لا تيرمينيساسيون، يعني كنديروها الفيربوس ملي كنصرفوا فيربو في بريسينتي، الفعل في الزمن الحاضر. عندنا الافعال اللي كينتهيو ب ار هو هاد المجموعه الاولى، والافعال اللي كينتهيو ب اي ار هما هاد المجموعه الثانيه، والافعال اللي كينتهيو ب اي ار هما هاد المجموعه الثالثه. عندنا اللي كينتهيو ب ار كنزولوا ار كنزولوها وكنديروا له او اس ا اموس ايس ان. او اس ا اموس ايس ان. اما بحال بإخمبلو بحال ابلار كنقولوا ابلو ابلاس ابلا ابلاموس ابلايس ابلان. موي بيان. اما الافعال اللي كتنتهي ب اي ار كنزولوا ديك اي ار وكنديروا او اس اي اموس اس ان. او اس اي اموس اس ان. مثلا بحال فيربو comer اكل. Yo como, tú comes, él come, nosotros comimos, vosotros comíes, ellos comen. ¿Vale? أما الأفعال اللي كتنتهي ب ER كنزولو ER كنديرو O S E إيموس إس N. O S E إيموس إس N. يعني ما كاينش الفرق بزاف بين اللي كينتهيو ب ER و ER، يعني غير في nosotros o vosotros. Por ejemplo, verbo escribir. Escribir هي كتابة. Yo escribo, tú escribes, él escribe, nosotros escribimos, vosotros escribís, ellos escriben. Muy bien. دابا غادي نشوفوا الأمثلة. عندنا presente verbo regulares، الأفعال القياسية اللي ما كتبدلش. راه غادي نعطيكم الأفعال اللي ما كيتبدلوش مورا هاد الشيء. verbos en AR verbos en ER verbos en IR. يعني باقي كنهضروا على 3 المجموعات اللي عندنا هما هادو الافعال اللي كاينين. عندنا verbo cocinar يعني المجموعه الاولى، cocinar يعني طبخ. aprender فاهمه المجموعه الثانيه.
اما اسكريبر المجموعه الثالثه. موي بيان. كنبداو بالمجموعه الاولى اللي كينتهيو ب ا ار. قلنا كنزولو ديك ا ار كنحيدوها نسيبوها في السطل الزبل حاشاكم وكنديرو او اس ا اموس ايس اي. Yo cocino, tú cocinas, él cocina, nosotros cocinamos, vosotros cocináis, ellos cocinan. Muy bien. Aprender. Aprender. Yo aprendo, tú aprendes, él aprende, nosotros aprendimos, vosotros aprendías, ellos aprenden. تشوفوا خصكم تحفظوا ديك لا تيرمينيساسيون. اما فيما يخص المجموعه الثالثه الافعال اللي كينتهيو اي ار بحال اسكريبر كتبه، escribo, escribes, escribe, escribimos, escribís, escriben. بيرفكتو. موي بيان. غادي نشوفوا اكزامبلوس اخرين، افعال اخرين. مثلا فيربوس ريغولاريس كنهضر لكم في بريسنتي. بريسنتي دي انديكاتيفو الحاضر، يعني كاين بريسنتي دي سوبخونتيفو، كاين بريسنتي دي انديكاتيفو. هذا بريسنتي دي انديكاتيفو، يعني مورا هذا اوتوماتيكامنتي غنطرق لكم البريسنتي دي سوبخونتيفو. موي بيان. باش تعرفوا هاد جوج المودوس خصكم تعرفوهم اليوم. عندنا فيربو ابلار وعندنا كومير وعندنا بيبر. فيربو ابلار يعني المجموعه الاولى، كومير المجموعه الثانيه، بيبر المجموعه الثالثه. مهما عندنا فيربو ابلار يعني تكلم كينتهي ب ار، كنزولو اد ار كنديرو ديالنا او اس ا اموس ايس ان. خصها تحفظ. Yo hablo, tú hablas, y él habla, nosotros hablamos, vosotros habláis, ellos hablan. اما فيما يخص كومير المجموعه الثانيه اللي كينتهيو ب اي ار، كنزولو اي ار وكنديرو او اس اي اموس اس ان. Yo como, tú comes, él come, nosotros comimos, vosotros comís, ellos comen. اما فيما يخص المجموعه الثالثه والاخيره بيبير، يعني اللي كينتهيو ب اي ار، كنزولو اي ار وكنديرو او اس اي اموس اس ان. كنقولو yo vivo, tú vives, él vive, nosotros vivimos, vosotros vivís, ellos viven. فالي مو سينثيو. دابا غادي نعطيكم الافعال القياسيه اللي كتصرف بحال هاد الفيربوس. صافي. موي بيان. شوف عندنا لوس فيربوس كي تيرمينان كون ا ار، الافعال اللي كينتهيو ب ا ار يعني كيتصرفوا كما اللي عطيت لكم. خصكم تبعوا القاعده. عندنا بوسكار، عندنا كانتار، عندنا كومبرار، ديسيار، توكار، ريغريسار، باغار، نيفيسيتار، براكتيكار، ترمينار. بوسكار هي بحث، كانتار غنى، كومبرار اشترى، ديسيار يتمنى، توكار يعني كتقيس شي حاجه لمسا، الريغريسار رجع، باغار دفع يعني خلص، نيفيسيتار يعني احتاج شي حاجه، براكتيكار طبق، ترمينار انتهى. بالي موي بيان. دابا غادي نشوفوا اخرين في نفس ار في نفس البريمير جروبو. لوس فيربوس que terminan con ar باقي ar. عندنا enseñar, estudiar, bailar, mirar, escuchar, hablar, trabajar, participar, caminar, amar, andar, lavar. بالي هادوم كيتصرفوا نفس الصرف. خصكم تحفظوا غير القاعده وكتزولوا لهم هاد ا ار وكديروا او اس ا اموس ايس ان. صافي. انسينيار كتدرس كتقري، استوديار درس، بايلار رقص، ميرار راى، اسكوتشار سمع، ابلار تكلم، ترابخار عمل، بارتيسيبار حضر، كامينار يعني كيمشي، امر احب، اندر هو بحال كامينار لو ميسمو، لابار غسل. صافي. موي بيان. اما الان سوف نمر الى المجموعه الثانيه. لوس فيربوس كي تيرمينان كون اي ار. صافي. عندنا بير، كومير، ابريندير، كورير، بير، بيندير، كومبريندير، ديبير، تيمير، سوسبندير، ريسبوندير، لير. صافي. بيبر شرب، كومير أكل، أبريندير فهم، كورير جرى، بير رأى، بندير باع، كومبريندير فهم، ديبير يجب، تيمير خاف، سوسبندير يعني بحال سقوط، خفق يعني سقط في شي حاجة، ريسبوندير جاوب، لير قرأ. صافي. تهادم كنصرفوهم بحال المجموعة
الثانيه كنحيدو اي ار وكنديرو مثلا بحال هنايا بيبير كنديرو بيبو بيبيس بيبي بيبيموس بيبيس بيبين مو سنتيو. اما الان سوف نمر الى المجموعه الثالثه والاخيره. Los verbos que terminan con ER. Los verbos que terminan con ER. هذه المجموعة الأخيرة في المجموعة ديالنا. عندنا abrir, escribir, vivir, recibir, añadir, transmitir, asistir, subir, partir, discutir y decidir. Muy bien. هادو كتصرفوا بحال المجموعة الثالثة ديالنا كتمشيو على نفس لا تيرمينيساسيون. صافي. abrir فتح، اسكريبير كتب، بيبير عاش، ريسيبير استقبل، انياذير كتزيد شي حاجه، ترانسميتير هو كتوصل واحد الميساج، اسيستير هي الاسيستنسيا الوجود يعني كتكون حاضر، صوبير طلع، بارتير كتقسم شي حاجه، ديسكوتير ناقش، ديسيدير اتجه. مويبي. والان سوف نمر احبتي في الله الى بريسنتي دي سوبخونتيفو فيما يخص بريسنتي دي سوبخونتيفو. حنايا ملي كنهضرو كنقولو بريسنتي دي سوبخونتيفو باش نعرفو شنو هو سوبخونتيفو. كيهضر على سوبخيتيفيداد يعني الحاله الذاتيه ماشي موضوعيه بحال بريسنتي دي انديكاتيفو. كيهضر على شي حاجه موضوعيه الغوريال. ملي كنهضرو على بريسنتي دي انديكاتيفو شي حاجه واقعيه ريال. اما بريسنتي دي سوبخونتيفو الغو الريال سولامنتي ماخيناسيون فقط كنخايلو. كنستعملوها في الشك وفي التمني وفي النصائح الى اخره. هذوك الشيء يقدر يوقع وقدر ما يوقعش. مثلا ملي كتمنى لشي واحد شي حاجه نقول لك اسبيرو كيستس سوبر بيان. انا كنتمنى تكون انت بخير ولكن ما نعرف واش تكون بخير ولا لا. بالي موي بيان. الغرض ديالنا هو نعرفوا كيفاش نصرفوا هاد لوس فيربوس يعني البريمير جروبو سيغوندو تيرثيرو في بريسنتي دي سوبخونتيفو. موي بيان. امبيثاموس بداو معايا. عندنا هنايا verbo en AR, verbo en IR, verbos en IR. يعني بحال المجموعات ديالنا اللي درنا البريسنتي دي انديكاتيفو بحال. ولكن هنايا في بريسنتي دي سوبخونتيفو عندنا العكس البريسنتي دي انديكاتيفو. الا كان فيربو كينتهي ب AR كنزولو AR وكنديرو اي اس اي اموس اس ان. شفتو؟ اي اس اي اموس اس ان. اما الا كان عندنا فيربو كينتهي اي ار ولا اي ار يعني كيخضعوا لواحد القاعده بحال اي ار وبحال اي ار كيمشيو بحال. كنزولوا ديك اي ار بحال مثلا كومير ولا دبيبر بحال كتصرفوا بحال. كنزولوا ديك اي ار ولا اي ار كنديروا اس اموس ايس ان. شفتوا في المجموعه الثانيه حتى في المجموعه الثالثه بحال. مثلا بيبر كنزولوا ديك اي ار كنديروا اس اموس ايس ان يعني بحال ما كتغيرش. صافي يعني كيمشي العكس بريسنتي دي indicativo. Muy bien. Ahora vamos a ver algunos ejemplos. عندنا verbo cantar وverbo comer وverbo beber. cantar غنى، comer أكل، beber عاش. الرجلات درتها لكم الفوق. مثلا verbos اللي كينتهيو ب AR كتزول ديك AR وكدير A هي الفوق. شفتو؟ كنقولو كانتي تعاود كانتو كنقولو كانتي كانتس كانتي كانتيموس كانتيس كانتين. صافي. اما فيما يخص كومير اكل لوس فيربوس اللي كينتهيو ب اي ار كنزولو اي ار وكنديرو ا. كوما كوماس كوما كوماموس كومايس كومان. اما فيما يخص المجموعه الثالثه لوس فيربوس كيترمينا نكون اي ار اللي كينتهيو ب اي ار كنزولو اي ار وكنديرو ا طامبيان بحال. فيربو كومير عاشا كنقولو جو فيفا tú vivas, él viva, nosotros vivamos, vosotros viváis, ellos vivan. شفتو؟ يعني بحال ما كاين حتى شي فرق بين سيكوندو جروبو والتيرثير جروبو المجموعه الثانيه والثالثه فيما يخص بريسنتي دي سوبخونتيفو. بالي اي واحد عنده شي اشكاليه يكتبها لنا في الكومونتير انا راه الاشاره ديالكم. ودابا نشوفوا اوتروس ايجيمبلوس بور فابور. تبعوا معايا انا مزيان. Los verbos regulares en presente de indicativo serán regulares en presente de subjuntivo. Observa estos ejemplos. قال لك هنا الافعال القياسيه في الزمن الحاضر presente de indicativo serán كيبقاو يعني غادي يكونوا تا هما regulares presente de subjuntivo كيبقاو كما هما يعني تا هما regulares ما كيتبدلوش.
صافي. عندنا هنايا كانتر بيبر بارتر. كانتر هي غنى، بيبر هي شرب، وبارتر هي قسم ولا وزع. بالي شوفوا معايا مزيان. عندنا جو كانتي، تو كانتيس، él y usted canté, nosotros o nosotras cantemos, vosotros y vosotras cantéis, ellos y ustedes y ellas canten. شتو كانت عندنا ار كنزولو ار وكنديرو اي اس اي ايموس اس ان. اما فيما يخص المجموعه الثانيه والثالثه عندهم نفس التصريف اللي كنتاو باي ار و اي ار، يعني كنزولو ديك اي ار و اي ار وكنديرو ا اس ا اموس ايس ان. مثلا عندنا هنايا بيربو بيبير شاربه، بيبا بيباس بيبا بيباموس بيبايس بيبان. اما فيما يخص بيربو بارتر وزع وقسم، بارتا بارتاس بارتا بارتاموس بارتايس بارتان. يعني المجموعه الثانيه والثالثه كيتصرفوا بنفس الطريقه. انا قلت لكم بريسنتي دي سوبرونتيف وكنستعملوها ملي كيكون عندنا شي حاجه فيها الشك او الاحتمالات او الامكانيات او النصيحه او التمني الى اخر ذلك. راه عطيت لكم القواعد البارح فوقاش كيجي مور ديك شين اكسبريسيونيز او ماركادوريس تيمبوراليس اللي عطيت لكم. hemos terminado nuestra lección, mis queridos alumnos. Les pido de ustedes subscribe a mi canal y dar a me gusta, un comentario tan buenísimo como ustedes. Y le deseo a ustedes buena suerte en los exámenes de bachillerato. أحبائي المشاهدين، لقد أنهينا هذا الدرس. أتمنى منكم التفاعل والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد والضغط على الجرس. ولكم مني أجمل تحية، سوف أراكم غدا إن شاء الله، وإلى اللقاء أحبتي في الله.